بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كنرحبوا بالتلاميذ ديالنا ديال السنة الثالثة إعدادي، ونشوفوا واحد الدرس أولا واحد التمرين في الدرس ديال المعادلة المستقيم. التمرين اش كيقول لنا؟ كيقول لنا بأن عندنا واحد المستوى منسوب إلى معلم متعامد منظم أو إي جي. نعتبر المستقيم دي ديال المعادلة إكغيك يساوي 3 إكس زائد 2. أولا قال لنا حدد معادلة المستقيم دلتا المار من النقطة أ 2 3 والموازي للمستقيم دي. إذن خصنا أولا نعرفو بأن معادلة مستقيم إلا عندي مثلا مستقيمين دي واحد و دي 2، حيث دي واحد إكغيك يساوي أ إكس زائد بي، و دي 2 Y يساوي mx زائد b. ألوغ إلا عندي دي واحد يوازي دي 2، هذا يعني أن A يساوي m. كنقولو بأن دي واحد يوازي دي 2 إذا وفقط إذا كان لهما نفس الميل. هذا من جهة. من جهة أخرى إلا عندي دي واحد يتعامد مع دي 2، إذن كنقولو بأن أ مضروبة في إم يساوي ناقص 1. بعبارة أخرى دي واحد يتعامد مع دي 2 إذا وفقط إذا كان جداء ميلهما يساوي ناقص 1. أ مضروبة في إم يساوي ناقص 1. إذن دابا نرجعو للتمرين ديالنا. إذا قلنا عندنا معادلة مستقيم دي. ألوغ دي المعادلة ديالو إكغيك يساوي 3 إكس زائد 2، وقال لنا بأن هذا المستقيم يوازي المستقيم دلتا. إذا إلا اعتبرنا بأن دلتا إكغيك يساوي أ إكس زائد بي، لدينا دي المستقيم دي يوازي المستقيم دلتا. هذا يعني أن أ يساوي 3، وبالتالي دلتا نقدر نكتبها على هذا الشكل إكغيك يساوي 3 إكس زائد بي. دابا لنحسب بي، لنحسب بي لدينا بحال المعادلات نجيب 3 إكس لهنايا، لدينا إكغيك أولا بي يساوي إكغيك ناقص 3 إكس، وفي النقطة أ لأن أ تنتمي للمستقيم دلتا. إذن في النقطة أ قلنا 2 3 لدينا B يساوي إكغيك أ ناقص 3 إكس أ. إذن B يساوي ألوغ إكغيك أ اللي هو 3 ناقص 3 مضروبة في إكس أ اللي هو 2، إذن ناقص 3 مضروبة في 2 يعني 6. B يساوي ناقص 3، ومنه إذن دلتا المعادلة ديالو هي إكغيك يساوي 3 إكس ناقص 3. هذا بالنسبة لدلتا. دابا قال لنا حدد معادلة المستقيم دلتا بريم المار من النقطة بي 3 2 والعمودي على دي. إذا نفس الشيء غنحطو مثلا دلتا بريم إكغيك يساوي أ بريم إكس زائد بي بريم. إذن لدينا
حيت قال لنا هنايا حدد معادلة مستقيم دلتا بريم مار من نقطة بي 3 جوج والعمودي على دي. إذا لدينا دي عمودي على دلتا بريم. إذا أ بريم مضروبة في 3 يساوي ناقص 1. يعني أ بريم يساوي ناقص 1 على 3. ومنه دلتا بريم معادلة ديال إيكغيك ممكن نكتبوها هكا ناقص 1 على 3 إكس زائد بي بريم. دابا غنحسبو بي بريم. ملي نحسب بي بريم ألو عندي بي بريم ألو غنديرو مباشرة في النقطة بي، لأن النقطة بي كتنتمي لدلتا بريم. في نقطة بي 3 جوج لدينا إذا إيكغيك بي أولا بي بريم يساوي إيكغيك بي ناقص 1 على 3. إذا زائد 1 على 3 إكس بي. إذا بي بريم يساوي اش؟ بي بريم يساوي إيكغيك بي. شحال هو؟ إيكغيك بي هو جوج. إذا جوج زائد 1 على 3 مضروبة في 3 اللي هو إكس بي يساوي 1. إذا 1 على 3 مضروبة في 3. إذا بي بريم يساوي جوج زائد 1 يساوي 3. ومنه دلتا بريم المعادلة ديالو هي إيكغيك يساوي ناقص 1 على 3 إكس زائد 3. نمشيو دابا نشوفو السؤال الأخير. السؤال الأخير اش كيقول لنا؟ كيقول لنا حدد إحداثيتي سي نقطة تقاطع دلتا ودلتا بريم. إذا خصنا نعرفو بأن في نقطة التقاطع مثلا المستقيمين هو هذا. شوفوا المعلم دابا هو هذا. المستقيم جاي هكا والمستقيم الآخر جاي مثلا هكا. فهاد النقطة هاد النقطة كتنتمي للمستقيمين بجوج. إذا في هذا كنقولو بأن عندهم نفس الأفصول. يعني هاد النقطة عندها أفصول واحد وعندها أسلوب واحد. يعني إيكغيك إلا كانت مثلا هاد المعادلة هادي هاد المستقيم هذا مثلا إيكغيك يساوي أ إكس زائد بي، وهذا إيكغيك يساوي أ بريم إكس زائد بي. إذا في هاد النقطة هاد إيكغيك هو هذا. إذا كنقولو بأن أ بريم إكس زائد بي يساوي أ إكس زائد بي، لأن عنده مرتوب واحد وعنده أفصول واحد. إذا كنقولو بأن إيكغيك في هاد النقطة يساوي في نفس الوقت أ بريم إكس زائد بي و أ إكس زائد بي. وبالتالي كيكون عندنا بأن هاد المعادلتين متساويتين في نقطة تقاطع المستقيمين. إذا اشنو غنقولو؟ لدينا دلتا. قلنا دلتا هو هذا 3 إكس ناقص 3، ودلتا بريم هو هذا. إذا ناقص 1 على 3 إكس زائد 3. إذا اشنو غنقولو؟ غنقولو في نقطة التقاطع المستقيمين لدينا ناقص 1 على 3 إكس زائد 3 يساوي 3 إكس ناقص 3. ونحلو المعادلة حتى نلقاو إكس. وديك الساعة نعوضو إكس إما في المعادلة الأولى ديال المستقيم الأول اللي هو دلتا، أو في المعادلة الثانية ديال المستقيم الثاني اللي هو دلتا بريم، وغادي نلقاو نفس النتيجة. إذا عندي هنايا ناقص 1 على 3 إكس زائد 3 يساوي 3 إكس ناقص 3. كما نعرفو غنديو المعلوم عند المعلوم والمجهول عند المجهول. إذا غيكون عندي ناقص 1 على 3 إكس ناقص 3 إكس يساوي ناقص 6. غنجي زائد 3 لهنا غتولي ناقص 3. إذا ناقص 3 ناقص 3 ناقص 6.
دابا نوحدو المقام، غيكون عندي هنا ناقص 9 على 3 وهنا ناقص 1 على 3. إذا غيكون عندي في الجميع ناقص 10 على 3 إكس يساوي ناقص 6. إذا في الأخير غيكون عندي إكس يساوي 6 مضروبة في 3 على 10، يعني 18 على 10، أي إكس يساوي 9 على 5. دابا لنحسب بي، لنحسب إيكغيك، استسمح لي نحسب إيكغيك. إذا لنحسب إيكغيك لدينا إيكغيك يعني أصول الأرتوب ديال النقطة. إيكغيك يساوي، أي في المعادلة مثلا دلتا إيكغيك يساوي 3 إكس ناقص 3. إذا يساوي، غنعوضو دابا إكس بهاد القيمة هادي باش نلقاو إيكغيك ديال هاديك النقطة. إذا 3 مضروبة في 9 على 5 ناقص 3 يساوي، إذا 3 في 9 27 على 5 ناقص 3. إذا ناقص 15 على 5 هي 3. إذا 27 ناقص 15 على 5. إذا يساوي 27 ناقص 15 يساوي 12. لا 27 25 زائد 2، إذا 12 على 5. نشوفو في الثانية واش غتعطينا نفس الشيء. دابا شفنا الأولى، نشوفو في الثانية واش غتعطينا نفس الشيء. إذا في الثانية دلتا بريم إيكغيك يساوي ناقص 1 على 3 إكس زائد 3. إذا يساوي ناقص 1 على 3 مضروبة في 5 على 9 على 5، 9 على 5 زائد 3. إذا يساوي ناقص 3 على 5 زائد 15 على 5. إذا يساوي بالطبع 12 على 5. إذا عندنا نفس النتيجة، يعني واحد إيكغيك بالنسبة لدلتا ونفس إيكغيك بالنسبة لدلتا بريم، وبالتالي فإن النتيجة صحيحة. إذا غنقولو بأن النقطة هي نقطة الإحداث هي سي، يعني سي. وهنا نقدرو نقولو إيكغيك سي، نخدمو بإيكغيك سي و إكس سي. إكس سي هنايا باش يبان لينا شنو كنديرو. إذا هنا إكس سي دونك هنا إكس سي. إذا إكس سي هو هذا 9 على 5، و إيكغيك سي قلنا هو إيكغيك سي يساوي 12 على 5. وبالتالي إحداثية النقطة هي نقطة تقاطع المستقيمين هي 9 على 5 بالنسبة لإكس سي، و إيكغيك سي هو 12 على 5. هذا آخر سؤال. كنتمناو أنكم استفدتم معنا في هذا التمرين هذا. إذا كان الجواب نعم، نرجو منكم أن تساعدونا باللايك وتضغطوا على الزر الأحمر والجرس. السلام عليكم ورحمة الله.